كان عمر بن الخطاب المساعد الأول لأبي بكر الصديق، وساعده الأيمن ومستشاره الأساسي طوال خلافته، وكان مستشاره العسكري الأبرز الذي ساعده في حروبه، لا سيما حروب الردة. قد قال أبو بكر الصديق مرة: ما على ظهر الأرض رجل أحب إلي من عمر. قد كان أبو بكر يستشير عمر في تعيين القادة العسكريين وعزلهم، كما كان عمر عونا كبيرا له في وضع خططه العسكرية والاستراتيجية. وعندما اجتمع الأنصار في سقيفة بني ساعدة بعد وفاة الرسول ليبايعوا سعد بن عبادة خليفة من بعده، سمع عمر بن الخطاب بذلك، فذهب على الفور إلى أبي بكر الصديق وهو في منزل الرسول صلى الله عليه وسلم، وبلغه الخبر، وانضم إليهما أبو عبيدة بن الجراح، فساروا معا إلى السقيفة. وقال أبو بكر عندما دخل: ما هذا؟ أجابوه: منا أمير ومنكم أمير. فقال: منا الأمراء ومنكم الوزراء. ثم عرض عليهم أحد مرافقيه ليصبح الخليفة، فقال: لقد رضيت لكم أحد هذين الرجلين، عمر أو أبي عبيدة أمين هذه الأمة. غير أن أحد الأنصار قال بصوت عال: أنا جديلها المحنك وعديقها المرجب، منا أمير ومنكم أمير. تعالت الأصوات واللغط، واختلف الناس في من سيكون الخليفة، حتى قام عمر وقال: أيكم يطيب نفسا أن يخلف قدمين قدمهما النبي صلى الله عليه وسلم؟ ثم قال لأبي بكر: أبسط يدك لأبايعك. فبايعه عمر بن الخطاب وتبعه الناس فبايعوه. لم يكن الجميع راضين عن القرار، إذ لم يرضى بعضهم بمبايعة غير علي بن أبي طالب، فقال الزبير: لا أغمد سيفا حتى يبايع علي. قال عمر: خذوا سيفه واضربوا به الحجر. قد تمكن عمر من دفع الكثير من الأنصار إلى مبايعة أبي بكر. قد خطب الجمعة بأهل المدينة مرة فقال: إنه بلغني أن قائلا منكم يقول: لو مات أمير المؤمنين بايعت فلانا. فلا يغرن امرأ أن يقول إن بيعة أبي بكر كانت فتنة. قد كان كذلك، ولكن الله وقى شرها. ليس منكم من تقطع إليه الأعناق مثل أبي بكر، وإنه كان خيرنا حين توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم. قد كان لعمر بن الخطاب دور كبير في معونة أبي بكر ببداية خلافته في تنظيم أمور الدولة، وأخذ البيعة وتثبيت الحكم. كان من أولى وأكبر التحديات التي واجهت أبا بكر في خلافته حروب الردة، التي بدأت بامتناع بعض القبائل العربية عن أداء الزكاة إلى الخليفة الجديد. وكانت البداية بقبائل قليلة مثل عبس وذبيان وغطفان، غير أن العدد ازداد لاحقا. انتشرت حركة الردة في أنحاء شبه الجزيرة العربية، كما كثر مدعو النبوة، فكان منهم مالك ووكيع وسجاح. أما أقواهم وأكثرهم نفوذا فكان مسيلمة الكذاب. وقد انقسم الصحابة في الرأي حول كيفية التعامل مع الوضع، فأشار ابن الخطاب وطائفة كبيرة من الصحابة على أبي بكر بعدم دخول الحرب معهم والتنازل عن امتناعهم عن الزكاة، خصوصا مع عدم وجود قوة عسكرية تحمي المدينة من الهجمات. غير أن أبا بكر أصر على موقفه بشدة وقال: والله لو منعوني عقالا لجاهدتهم عليه. انتهت حروب الردة بمعركة اليمامة التي قتل فيها الكثير من الصحابة، من بينهم مئات من حفظة القرآن. وقد اختلف المؤرخون حول عددهم، فقال بعضهم أنه قتل 500 من حفظة القرآن في المعركة، وقال آخرون 700،
وقد فزع عمر بن الخطاب عندما سمع بهذه الأعداد، خشي أن يقتل المزيد منهم في المعارك والحروب ويضيع شيء من القرآن، فأخبر أبا بكر بمخاوفه إذ جاءه وقال: إن القتل استمر بقراء القرآن، وإني أخشى أن يستمر القتل بالقراء في المواطن فيذهب كثير من القرآن، وإني أرى أن تأمر بجمع القرآن. غير أن أبا بكر تخوف من الأمر وقال: كيف تفعل شيئا لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ رد عمر قائلا: أرى والله أنه خير. وظل يصر ويحاور أبا بكر حتى اقتنع، فاستدعى زيد بن ثابت الأنصاري وأمره بتولي المهمة. وقد قال أبو بكر لزيد: إنك شاب عاقل لا نتهمك، قد كنت تكتب الوحي لرسول الله، فتتبع القرآن فاجمعه. غير أن زيدا تخوف من المهمة وقال في وصف الحادثة: والله لو كلفوني نقل جبل من الجبال ما كان أثقل علي مما أمرني به من جمع القرآن. قلت: كيف تفعلان شيئا لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فكرر أبو بكر: هو والله خير. ولم يزل فيه حتى اقتنع هو الآخر، فذهب وجمع القرآن في مصحف واحد. وقد بقي المصحف عند عمر بعد وفاة أبي بكر، ثم انتقل إلى ابنته حفصة. وكان من بين من قتلوا في معركة اليمامة أخوه زيد بن الخطاب، وعندما جاءه ابنه عبد الله بعد المعركة وكان يقاتل فيها مع زيد قال له عمر زاجرا إياه: ألا هلكت قبل زيد؟ هلك زيد وأنت حي؟ ألا واريت وجهك عني؟ أجابه: سأل الله الشهادة فأعطيها، وشهدت أن تساق إلي فلم أعطها. وبعد أن أصبح أبو بكر خليفة قال مرة لعمر وأبي عبيدة بن الجراح: إنه لا بد لي من أعوان. فقال عمر: أنا أكفيك القضاء. والثاني قال: أنا أكفيك بيت المال. وظل عمر في سدة القضاء بالمدينة مدة سنة كاملة لم يختصم إليه أحد خلالها، حتى جاء في يوم إلى أبي بكر طالبا منه إعفاءه من القضاء، فسأله أبو بكر مستغربا: أمن مشقة القضاء تطلب الإعفاء يا عمر؟ أجابه عمر: لا يا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولكن لا حاجة بي عند قوم مؤمنين عرف كل منهم ما له من حق فلم يطلب أكثر منه، وما عليه من واجب فلم يقصر في أدائه. أحب كل منهم لأخيه ما يحب لنفسه، إذا غاب أحدهم تفقدوه، وإذا مرض عادوه، وإذا افتقر أعانوه، وإذا احتاج ساعدوه، وإذا أصيب عزوه وواسوه. دينهم النصيحة، وخلقهم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، ففيما يختصمون. عندما اشتد على أبي بكر مرض موته جمع كبار الصحابة وقال لهم: إنه قد نزل بي ما قد ترون، ولا أظنني إلا ميتا، وقد أطلق الله أيمانكم من بيعتي وحل عنكم عقدي، رد عليكم أمركم، فأمروا عليكم من أحببتم، فإنكم إن أمرتم في حياة مني كان أجدر ألا تختلفوا بعدي. فأخذ الصحابة الذين جمعهم يتعففون، ويرى كل منهم في الآخر قدرة أكبر على تولي مسؤولية الخلافة، فعادوا إلى أبي بكر وقالوا له طالبين مساعدتهم باختيار الخليفة: أرنا يا خليفة رسول الله رأيك. قال: فأمهلوني حتى أنظر لله ولدينه ولعباده. وبعد فترة من التفكير استدعى أبو بكر الصحابي عبد الرحمن بن عوف وقال له: أخبرني عن عمر. أجابه: إنه أفضل من رأيك إلا أن فيه غلظة. فقال أبو بكر: ذلك لأنه يراني رفيقا.
ولو أفضي الأمر إليه لترك كثيرا مما هو عليه. قد رمقته، فكنت إذا غضبت على رجل أراني الرضا عنه، وإذا لنت له أراني الشدة عليه. ثم دعا عثمان بن عفان قال له كذلك: أخبرني عن عمر. فقال: سريرته خير من علانيته، وليس فينا مثله. فقال أبو بكر للاثنين: لا تذكرا مما قلت لكما شيئا. ثم جاء طلحة بن عبيد الله إلى أبي بكر وقال له غاضبا: استخلفت على الناس عمر، قد رأيت ما يلقى الناس منه وأنت معه، وكيف به إذا خلا بهم وأنت لاق ربك فسائلك عن رعيتك. فقال أبو بكر: أجلسوني. فأجلسوه، ثم أجابه: بالله تخوفني؟ إذا لقيت ربي فسألني قلت استخلفت على أهلك خير أهلك. وبعد ذلك استدعى أبو بكر عثمان بن عفان مجددا فقال له: اكتب: بسم الله الرحمن الرحيم. هذا ما عهد أبو بكر بن أبي قحافة إلى المسلمين. أما بعد. لكن أغمي عليه في تلك اللحظة قبل أن يكمل كلامه، فكتب عثمان: أما بعد، فإني قد استخلفت عليكم عمر بن الخطاب، ولم آلكم خيرا. وعندما استيقظ أبو بكر من إغماءته قال لعثمان: اقرأ عليه. فقرأ عثمان، وعندما انتهى كبر أبو بكر وقال: أراك خفت أن يختلف الناس إن مت في غشيتي. قال: نعم. فقال: جزاك الله خيرا عن الإسلام وأهله. وبعد أن كتب العهد أمر أبو بكر أن يقرأ على الناس، فجمعهم وأرسله مع أحد مواليه إلى عمر بن الخطاب. فقال عمر للناس: أنصتوا واسمعوا لخليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإنه لم يالكم نصحا. فهدأ الناس وتوقفوا عن الكلام، ولم يعترضوا بعد سماع العهد. ثم جاءهم أبو بكر وقال: أترضون بما استخلفت عليكم؟ فإني ما استخلفت عليكم ذا قرابة، وإني قد استخلفت عليكم عمر، فاسمعوا له وأطيعوا. فإني والله ما آلوت من جهد الرأي. رد الناس: سمعنا وأطعنا. ثم أحضر أبو بكر عمر وقال له: إني قد استخلفتك على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم أوصاه بتقوى الله، وخطب فيه خطبة قدم له فيها الكثير من الوصايا والنصائح. توفي أبو بكر بعد ذلك بأيام، وعندما دفن وقف عمر وخطب في الناس قائلا: إنما مثل العرب مثل جمل آنف اتبع قائده فلينظر حيث يقوده، وأما أنا فورب الكعبة لأحملنكم على الطريق.